يصرف في هاد الصباح. واش حنا غنبقاو ناعسين حتى للظهر؟ انتوما تزوجتوا حنا ما نفطروش. حشومه يسرا، حشومه، العروسة باقا جديدة. جديدة ولا خريبكه؟ هذاك الفلوس تخليه في دارهم. صافي انا غنمشي نصايب لك الفطور. هذاك الفطور ديال الزوافريه طلع ليا في راسي، كون بغينا نبقاو نصايبوا الفطور راسنا كاع ما نتزوجوا. انتوما تزوجتوا حنا نصوموا. سير فيقها. الدريه دير الهاشتاغ والله الا خلاتها مولاتها، عام هو يختار ودابا نطلع مختار. عطلي ليش قلتي لي 11؟ خليتيني تما حدا المحلبه تنفخني البرد. انا ديما كنقول لك عطاني فلوس طيب باش ما ندسر عليا حتى واحد. ياك ما كاين باس. تلقش مع حليمة الغليظة. كملي. قالت لي نحك لك وتحكي ليا. يا لطيف يا لطيف. جربت عليا انا بالخف، وهي من وصلت نومتها تما غطت لي في السخون، خشيت ايدي بجوجهم في الخرقة مع كلها فراشات بحال كنشوف في تيشكا. درتي لها الصابون. انا ديما كنقول لك ما نبقاش تدخل في سوق العيالات، فهمتي؟ راه طارو. شكون؟ حليمة. حل. اش درتي المسخوط؟ عطيها حوايجها. دابا هي شوفي شحال جات في الورقة ديال الماء. 336 درهم. صافي 2000 يطرو ديال الماء كون درناها في قراعي وبعناه كون راه الموبل في سميتي. مالي انا ما ندوش. دوشي ولكن شوية كبي عليك الماء وخرجي. مالي انا صحابي بحالك ندخل تدان الماء ونخرج. انا خاصني ندير الصابون ونتشلل، وندير الباندوش ونتشلل، وندير الشابوان ونتشلل، وندير ال démêleur ونسلك شعري ونتشلل. ولا بقيتي غادا بهذا ال système انا اللي غادي نتشلل. طفي ليا التلفازه. واش انت مفرقعانه في الماء وغتزيدي حتى الضو؟ ومن اليوم غتولي تدوشي بسطل ديال الماء، والتلفازه ما غاداش تشعل تندخل انا.